حضرتك متوقع هتاخد مرتب قد ايه؟ ها؟ يوه، السؤال اللي كنت خايف منه. اقول لهم مبلغ اكتر هيقولوا عليا طماع. طب اقول نفس المرتب؟ طب لزومه ايه بقى؟ هسيب الشغل اللي انا فيه ولا اقول لهم اللي تشوفوه زي ما تيجي تيجي؟ ما هم لو قالوا مرتب اقل يبقى انا كده اتدبست. هعمل ايه بس؟ انا هقول لك تعمل ايه، بس قبل ما اقول لك ما تنساش تعمل فولو ولايك. انا محمد مشالي وجاي لك من سوق العمل. شوف يا صديقي، التفاوض على المرتب ما فيهوش حاجه تسبب كسوف، بس مهم تبقى عارف هتقول ايه وامتى. فخلينا نمشي سوا خطوه خطوه. اولا قبل ما تروح انت لازم تكون متدرب كويس على سؤال الراتب المتوقع، وتبقى عامل الهوم ورك اللي عليك، وتبقى عارف متوسط المرتب للبوزيشن ده، وده اتكلمنا عنه قبل كده في فيديو حاجات لازم تعملها قبل ما تتفاوض على مرتبك. حاجه كمان مهم تعمل حسابك فيها، وهي انك ما تقولش ارقام وسيب الانترفيور هو اللي يقول الرقم. ومفيش داعي للتوتر، لان النقاش في فلوس معناه انك اتقبلت بشكل كبير. وده ياخدنا لثلاث سيناريوهات تعمل حسابك فيهم. اول حاجه، لو انت عارف ان متوسط المرتب من 3 ل 4000 جنيه وهو عرض عليك متوسط من 4 ل 4500 جنيه، فدول ناس لقطه، وعرفهم ان ده المتوسط اللي انت كنت حاطه لنفسك ومبروك عليك الوظيفه. تاني سيناريو، وهم انهم هيعرضوا عليك رينج اقل من الحد الادنى اللي كان 3000 زي المثال اللي فات، وهنا بقى تبدا مرحله التفاوض، وده بيكون من خلال عرض خبراتك ومؤهلاتك اللي تخليك تاخد مرتب ما يقلش مثلا عن 3500، وفي نفس الوقت فاهم اللي قدامك انك مهتم بالشغل معاهم، ووجودك معاهم هيكون مكسب ليكم انتوا الاثنين، فيا يقبل يا يرفض. لو قبل مبروك عليك الوظيفه، ولو رفض ساعتها الاختيار ليك انت، يا تقبل تشتغل بمرتب اقل يا ترفض. ثالث سيناريو، وهو ان يعرض عليك رينج بعيد جدا عن الرينج اللي كان في دماغك. يعني لو رجعنا للمثال بتاع الحد الادنى 3000، هو ممكن يعرض عليك 1500، وساعتها ملوش لازمه اصلا التفاوض يا صديقي. ومهم جدا ان اللي قدامك يبقى عارف انك عارف قيمتك في سوق العمل وانك رافض العرض ده. ولو هتسال هم ليه بيعملوا كده، فغالبا المشكله بتبقى ان هم مش مقدرين البوزيشن ده في سوق العمل قيمته كام، او ان سياسه الشركه هي دفع مرتبات قليله. ورفضك ده على فكره ممكن يبقى سبب ضغط ليهم، خصوصا لو كنت كويس في الانترفيو وهم مقتنعين ان انت الشخص المناسب للشغل ده. حاجه كمان مهم تعمل حسابك فيها، ان التفاوض مش هيبقى فلوس بس، ده هيبقى فلوس وبنفيتس جنبها، زي انهم يعرضوا عليك مثلا مرتب اقل لكن يعرضوا عليك تامين صحي ليك ولاسرتك بنسبه اكبر من شغلك الحالي، او مثلا يوفروا لك وسيله مواصلات بدل عربيتك، او يدوا لك فلوس مكانها. وعشان كده قلت لك من بدري مهم تبقى مجهز نفسك باجابه السؤال ده. وبس يا سيدي، ما تنساش تقول لي في الكومنتس اي سيناريو من اللي اتكلمنا فيهم حصل معاك وتصرفت فيه ازاي، وطبعا ما تنساش الفولو واللايك والحركات اياها.